السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحاحتكم على خير؟ احوالكم طيبه؟ مرحبا بالمتتبعين القدام ومرحبا حتى المتتبعين الجداد. كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، نورتوا القناه ديالنا. اليوم جيت ندوي لكم على فيديو جديد، حيت دابا الخوت، دابا راه وقت البرد. حتى واحد ما خاطيه حتى واحد ما خاطيه البرد. كلشي ضربوا البرد مع هذا الوقت ديال البرد، كلشي مريض من راسي انا وجبد. هانتوما الخوت، جيت ندوي لكم على هذا المنتوج بولمو فلويد. هانتوما بولمو فلويد. هانتوما الخوت، هاد السيرو المكونات ديالو من الكاليبتوس ومن الفليون. هانتوما الخوت، مغير الافرازات الشعبيه، المنظف الصدر. هذا الخوت غزال، هذا راه ما كيخطانيش، راه جايه دابا شي 8 سنين ولا 10 سنين وانا في وقت البرد ما تيخطاني. الخوت كنبدا ندير كتكون عندي الكحبه، الكحبه ثقيله. اين فوا الخوت كنشرب هذا، تنقسم لكم بالله ماشي مجامله، حيت هذا المنتوج راه ماشي ديالي اللي غنبيعو انا، وهذا المنتوج راه زعما انا راه شاريه فلوسي وكلشي ديالي. كندوي بالمصداقيه، كتكون عندي الكحه، الصدر ديالي عامر. قسما بالله غير كنشرب هذا تقولوا الخوت غير كنت كنكذب. اقسم بالله العلي العظيم الخوت تقول غير كنت كنكذب. انا حيت مع كيضربني البرد دغيا ما تنكونش لابسه مزيان في البرد، هذا ما تيخطانيش. دابا ها نتوما النيوف ديالي كيسيله، هذا يلاه شربته غير دابا، ها هو باقي سميتو باقي عامر ليا. انا ندير مع خوتي خواتاتي عرفتي ضربني البرد ما شكيت عليكم. عندي الكحه سميتو العامره، عشان نبقى نكحب حتى كنولي نحشم من الناس. بسم الله. غيجيكم مار شويه، ولكن الخوت راه معمركم ما تستغناو عليه وما غاليش بزاف. شوف لكم بلاتي شحال لو بري ديالو. وي الخوت رخيص، 360. كنا شحال هذيك ناخذو غير ب 13 درهم، لا ماشي 13، 15 درهم وقيله. هو غادي وكيتزاد. هادو كيستعملوه الوليدات الصغار، الكبار، الناس الكبار كاع ما عندكم مناش تخافوا. هاد المكونات ديالو قلت لكم غير من الكاليبتوس ومن الفليون. مش اليوم عرفتي منتجات اخرين. خوت انا غير كنشربو كنكون مريضه ولا شي حاجه غير كنشربو، راه بحال رحمه الله. نشوفوا كيف قلت لكم، منظف الصدر، الجهاز التنفسي، مغير الافرازات الشعب الهوائيه، يسهل اخراجها عن طريق السعال. والله لا بصح كتكون عندكم، قلت لكم الخوت، تكون عندكم الكحبه غليظه، كتقول كحك. عرفتي بعض المرات كنكحب والله القسم الا كنت خارجه للزنقه ولا شي حاجه تنحشم نبقى نكحب. اين فوا تنشرب هذا كتولي الكحبه ديالك تتبقى بحال هكا تصغار، و بحال هكا كتكون فيكم الشحيحه، ما تتبقاش فيكم نهائيا. بالنسبه للخوت اللي كتكون فيهم الشحيحه، الكحبه، بزاف. راه قلت لكم على هذا رخيص 360. هذا الله يعمر ليه الدار. كيف قلت لكم راه سميتو امراض الجهاز التنفسي كاملين كيليق ليها، ما تخافوش منه. قال لك للبالغين كديري معلقه كبيره وثلاثه المرات في اليوم. انا كنشربه الوقت اللي شداتني الكحه، الا ما شداتنيش في النهار كامل ما كنشربوش. كيف قلت لكم الا ما شداتنيش في النهار كامل الكحه، دابا راه كلشي ضاربو البرد، كلشي كيكحب. انا راه كندير هذا كيليق ليا زوين، وكدير ليا ماما بعض المرات، آه، كيف كنقولوا الدواء ديال العرب، فيه الفول، فيه داك الشيء. ان شاء الله حتى الماما تبارطاجيه معاكم، حتى هو غزال. هذا اللي كدير ليا انا، حيت غير كيضربني البرد وداك الشيء في وقت البرد. وهاد اللي كناكل هذا الشيء اللي كنقولوا ليه الدواء ديال العرب، تيليقوا حتى الناس اللي كيكون فيهم الريه تيكون فيهم بحال البدايه ديال اللي عندهم مرض السول. الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ لجميع المسلمين. تيليق غزال. كيف قلت لكم الخوت، بالنسبه اللي ضربوا البرد ما عليكم هذا كيف قلت لكم
شحال البخي ديالو 18 درهم 360. لا غلى على مسكين. وكيدي ليكم عرفتي راه فيه هضر مني بدا البرد وانا كنشرب فيه غير قفاله وكيدي ليا. وانا علاش الخو دغيا كيضربني البرد كنكون خارجه مكبطه لابسه مزيان، اين فوا كندخل للدار كنحيد حوايجي كاملين ميم با ما كدوش شي 10 دقائق كيضربني البرد. ايوا هادشي اللي كاين. كيف قلت لكم الخوت اللي ضربوا البرد اللي فيه كاين اللي كيبقى يدير كيف قلت لكم كاين اللي كتكون فيه الشحيحه. هذا راه غزال الشحيحه كتكون كديروا كي اين فوا كتشربوا جوج مرات حتى ثلاثه ما تتبقاش فيكم، والله ما تتبقى فيكم. انا الخوت كندوي لكم على المصداقيه وعلى هذا على المنتوجات اللي كنكون ندير انا واللي كتكون دير الام ديالي. الحمد لله قناتنا قناه المصداقيه. هادشي اللي كاين. وخليتكم في امان الله اللي يرعانا ويرعاكم ويحميكم ويحمينا من كل شر. والله يسهل على كل واحد كيتمنى شي حاجه الله يحققها ليه في هاد البدايه ديال السنه. كنتمنى بدايه ديال ازاله الاحزان وبدايه الافراح، واللي كيتمنى شي حاجه الله يحققها ليه والله ييسر لكل واحد كيتمنى شي حاجه. والله ييسر للجميع ومسيره موفقه لجميع المسلمين والمسلمات. وخليتكم في امان الله اللي يحميكم ويرعانا ويرعاكم بحول الله. السلام عليكم.